السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد من دروس الإليستراتور وغنديروا لا ميم فورم aussi en format 3D. داكور دونك نتوكلوا على الله غنفتحوا اللوجيسيال ديالنا اللي هو إليستراتور، غنمشيو نديروا فيشي نوفو دوكيمون وغنخليو فورما A4 ونديرو فورما بيزاج. لو فون بيردو غادي نديرو 0,3 سنتيمتر، وهنايا غنديرو لو مود كولوريمتريك CMGN avec la résolution اللي هي 300 pixels par pouce باش يعطينا l'impression par exemple. لكن نديروها en haute qualité. On fait OK. Importer notre exemple, نديرو fichier importer. Voilà, on va préparer هاد le modèle هذا. غادي نحاول ندير له incorporer comme ça باش le fichier ديالنا il appartient ou le fichier ديال Illustrator. غنديرو Shift ou Alt pour agrandir notre image des deux côtés comme ça. لاحظتوا معايا بان لو بلان دو طرافاي ديالي بقى كبير، il dépasse l'image ديالنا. دونك في هذه الحاله غادي نمشيو نكليكيو على لوتي بلان دو طرافاي ونحاول اجوستي مون بلان دو طرافاي على حسب ديك ليماج ديالي ولا لو موديل اللي جاب لي لو كليون اللي هو اصلا جابوا لي اون فورما بيت ماب، حيت انني ملي تنزومي عليه الا لاحظتيو تيبان بيكسيليزي شويه. داكوغ دونك هنايا on doit le refaire en format vectoriel. Donc premièrement نخليو l'image ديالنا هنايا on va la fixer CTRL 2. ها هي objet verrouiller la sélection CTRL 2. Voilà, donc l'image ديالنا elle est fixe verrouillée sur le plan de travail. On va ajouter un deuxième plan de travail en cliquant sur l'outil plan de travail. On a cliqué على nouveau plan de travail. وتعطيني le plan de travail اللي غادي اجوستي ولا اليني مع لو موديل ديالي، يعني في لا ميم طاي في لو بلان دو طرافاي اللي كان عندي في الاول. اي جو كليك دونك نفاليدي افيك لا فليش نوار. دونك لاحظتوا معايا عندي واحد لو فون، اون فا بريباري لو فون رابيدمون. دونك غادي نمشي ندير هنايا لوتي ريكتانغل ونتراسي مع لو موديل ديالي. فوالا نانفيرسي هنايا لي كولور من لو فون لو كونتور ونكليكي ناخذ لا بيبيت ونكليكي في لا كولوراسيون ديالي بحال هكذا. نغليسي لو موديل ديالي افيك شيفت باش يجي اليني معاه. فوالا ومن بعد نتراسي ان اوتر ريكتانغل بالنسبه لهاد لابارتي ديال لو سول هنايا بحال هاد الشكل هكذا. فوالا انفيرسي ناخذ لا بيبيت بور بيكي لا كولور، سينون يمكن ليا جو بو شوازير لا كولور ديالي من لا باليت نيونسي، مي انا بغيت ندير لا ميم كولوراسيون اللي كاينه عندي في الموديل ديالي. دونك غنجليسيها ونزيد شيفت باش يجي اليني مع الموديل. لاحظتوا هادوك لي تري فير سي لي روبير كومونتي اللي تيعطوني بانني جو سوي بيان اليني مع الموديل ديالي. نسيليكسيوني هاد لي دو ريكتانغل ونفيكسيون كونترول 2. دابا اون فا بريباري هاد لا طابل هي الاولانيه. غناخدو ان ريكتانغل جو تراس مون ريكتانغل بالنسبه لهاد لابارتي هادي. لا بار ديسباس نكليكي عليها، لا بغيت نعاود اجوستي مون تراسي في لومبلاسمون ديالو الا ما كنتش اجوستي معاه. فوالا ناخد هنايا انفيرسي لي كولور وناخد لا بيبيت هنايا عطاتني لا كولاسيون ديالي هاد البلو هذا. دونك هادي شنو غادي ندير؟ غادي ندوبليكيها الت جو كليس ونزيد شيفت باش تبقى اليني مع اليني مع لا بروميير فورم ديالي. فوالا دابا غناخد ان اوت ريكتانغل بور تراسي هاد لا بارتي هاد الريكتانغل الثاني. ولاحظتوا معايا بانني ملي يعني تنقرب لو ريكتانغل اللي هو ديجا متراسي تعطيني بانني سوي بيان سور لو تراسي ديال لو موديل اللي كاين اكوتي. دونك انفيرسي لي كولور وناخد لا بيبيت ونكليكي على هاد لا كولوراسيون ديالي بحال الشكل هكا. دونك لاحظتوا معايا هاد لي دو فورم ديالي راهما هما هادو. داكوغ ندير كونترول زد بو انولي، ولكن هنايا باش ما نخليهمش كل اوبجي بوحديتو جو في لي اسوسيي افيك كونترول جي، c'est-à-dire on va les grouper. نمشيو لهنايا اوبجي
associé CTRL G. Voilà. En bas, je déplace mon objet avec Shift. نحاول نديرها في هذا l'endroit. بحال هالشكل هكا. ajuster bien sûr حسب الموديل. لا بغيت نكون سور لي ميزور ديال اللي درت انا هنا مع هنايا، تيمكن لينا ناخدو ان ريكتونغل بحال هكذا. داكوغ، ونديرلو نيمبورت كيل كولور باغ اكزومبل بحال هكذا بلي كولور باغ ديفو، لان عندي لي كولور باغ ديفو هما هادو لو نوار اي لو بلون. ونعاود نغليسي هذا لهاد لو كوتي. بيان سور لا طاب ديالي راه صافي جلي اسوسيي، واخا نكليكي غير على هاد لو ريكتونغل تيتسيليكسيونا كله. دونك اون ديبلاسيها كوم سا. فوالا تنكون سيغ بانني حطيتها في لو ميم امبلاسمون فين حطيتها هنايا، فين كاينه في الموديل ديالي. نعاود نسوبريمي هاد لو ريكتونغل جوست نديرو بور اجوستي mon modèle. Maintenant, on va préparer la même veilleuse, mais avec l'option 3D. أولا, on va afficher la règle pour prendre les repères maintenant. Donc, باش afficher la règle, le raccourci ديالها c'est CTRL R. Bouton droit, là, بغيت changer les unités de mesure. ندير bouton droit على la règle, يمكن لي changer les unités de mesure هنايا. là كنت en millimètres, يمكن لي changer en centimètres sur la règle. D'accord. دونك من هاد لا ريغل يمكن لي نغليسي لي روبير ديالي، نمشي ناخد واحد لو روبير ونحاول نبلاصيه او ميليو ولا او سونتر ديال هاد الفيوز ديالي بحال هكا هكا. فوالا. دونك هاد لي روبير ديالي يمكن لي نفيريهم. الا كان بوطون دروا هاهما يسون ديجا فيرويي، سينون انا هنا ديفيريهم. فوالا، انا عاود نسيليكسيونيهم بحال هكذا ونكليك افيك لو بوطون دروا فيريو لي روبير كوم سا ما يبقاوش يديبلاصاو. داكوغ. غنمشيو ناخدو لا بلوم، لوتي بلوم ديالنا ديجا راني درت عليه واحد الكور افون تيهضر غير على لا بلوم بوحديتها. دونك هنايا جو كليك، هنايا ندير شيفت باش يعطيني لين دوات، جو كليك ونهبط حتى لتحت عندي هنايا اي جو كليك. عاوتاني لا ميم شوز عندي حتى لهنا وندير شيفت اليني بحال حتى لهنا. فوالا، نحاول نسد لو فيوز ديالي بحال الشكل هكذا. فوالا. داكوغ. دونك هنايا باش هاد لابارتي الفوقانيه تاخد ليا لا كولوراسيون ديالها وهاد لابارتي تاخد ليا لا كولوراسيون ديالها. اون فا ندير لي كولور بار ديفو، نحيد لو فون ونخلي جوست لو كونتور ديالي، هاد لو كونتور اون نوار. دونك عندي واحد لوتي اللي هو تيتسمى اوتي سيزو. لوتي سيزو هو كاين مع لوتي غوم، نورمالمون تتلقاو لوتي غوم. ندير واحد لو كليك نطول عندي هنايا وناخد لوتي سيزو بحال هكذا ونجي لهنايا غادي يعني جو في كوبي هاد لابارتي فين تيتشونجا لا كولوراسيون ديالي. نكليك على هاد لابارتي هادي راهو تيعطيني واحد العلامه بانني سور لو تراسي. جو كليك. فوالا. دونك دابا هنايا قسمت لو تراسي ديالي هذاك بوحديتو. دونك هذا غناخد لا كولوراسيون ديال الموديل اللي فيه. فوالا. ونانفيرسي لا كولوراسيون الكونتور. لا ميم شوز عاوتاني عندي هنايا، نجي لهاد لوندغوا ناخد لو سيزو ديالي ونديكوبي هنايا بحال الشكل هكذا. وعندي هنايا ها هو عطاني هاد لابارتي. لا ميم شوز غادي ناخد افيك لوتي بيبيت لا ميم كولوراسيون اللي كاين عندي الفوق هنايا. فوالا، جو كليك على هاد لو تراسي تعطيني لا ميم كولوراسيون، هي تتبان لي لا كولوراسيون خداها عندي هنايا. وهذا نسيليكسيونيها هاد لو تراسي ولا بوحديتو. ماشي، ندير كونترول زد وناخد لا بيبيت، ناخد هاد لا كولوراسيون عندي في الموديل ونانفيرسيها في الكونتور. داكوغ. الوغ دابا نمشيو نطراسيو هاد لو بي ديالنا. ناخد لا بلوم، جو كومونس مون تراسي هنايا، جو كليك على الاكستيريور ناخد لا بلوم قلنا، نحاول ما نكليكيش حتى تبان ليا لا بلوم افيك ايطوال، سادير اون فا كومونسي ان نوفو تراسي. جو كليك هنايا شيفت شيفت باش يعطيني لين دوات، هنا كذلك شيفت شيفت كذلك. وهنايا جو فيغ مون تراسي افيك اون كليكون سير شيفت باش تبقى ليا لين دغوات ما تجيش هاد لا لين عوجه. داكوغ. فوالا، ها هو لو موديل ديالي. نحاول نقربو شويه للموديل هنايا، نسيليكسيونيها افيك لا فليش نوار باسكو بقات غير هاديك لو بوين سيليكسيوني، ونحاول نكوليه مع الموديل ديالي. فوالا بحال الشكل هكا. فوالا.
دونك هذا حتى هو لا ميم شوز، غادي ناخذ لا بيبيت، ناخذ لا كولغاسيون ونانفيرسيها للكونتور ديالي. سي بون. الوغ بالنسبه لي هنايا باش يمكن ليا نحول هذا اون فورما 3 دي، غنسيليكسيوني بحال الشكل هكذا، غادي ندير كونترول اكس باغ اكزومبل ونجيبو هنايا. دونك هذا ديالي انا قلنا راه اسوسيي، كونترول جي ديبلاسيه بحال هكذا، وندير كونترول في نحط لو موديل ديالي اللي وجدت، وغادي نبريباري اون فورما 3 دي بحال هكذا. كوم سا غتبان لكم لا ديفيرونس بين ان ترافاي بريباري اون فورما 2 دي et un travail préparé en format 3D. Voilà. Donc نجي لهنايا، دونك باش ناسوسيهم غنمشي ندير اوبجي اسوسيي كونترول جي. داكوغ. دابا عاد نمشي ندير لو منو افي 3D ريفوليسيون. فوالا. دونك غندير ابيرسي، وهنا غيبان ليا الفيوز ديالي بريباري اون فورما 3D. دونك هنايا انا بغيتو دو فاس، غنمشي نكليك على هادي هنايا، يمكن لي هنايا نديبلاسي هاد لو كوب، لا بغيت نحطو في واحد لا بوزيسيون معينه، بغيتو يبان الفوق ديالو، لا بغيتو يبان من التحت ديالو بحال هكذا. داكوغ. دونك انا بغيتو دو فاس، غنمشي لهنايا ونازل افون. فوالا. وتيبان اجوستي وتيعطيني لو روفلي ديالو. وان شاء الله غادي نديرو واحد الدرس سبيسيال على لي زوبسيون ديال 3D et je valide avec OK. دونك انتم تلاحظوا معايا بوطون دروا ديسوسيي، لا بغيت ناخذ هذا لوبجي هذا ندوبليكيه بالت بور دوبليكي ان اوبجي اي شيفت باش يبقى اليني معاها، ويجيني هنايا بحال هادشكل هكذا. دونك هادي ها هي الاسوسيا بكونترول جي كوم كارسون باش يبقى الفورما وحده، ولا ميم شوز بالنسبه لهذا، لا بغيت ندير لهم كونترول جي كوم كارسون وتيبقى ليا فورما وحده بحال هادشكل هكذا. دونك نتوما لاحظتيو ليفي ديال 3 دي تيكون واحد افيك لو ريفلي ديال 3 دي وتعطيني لو ديزاين احسن من فورما 2 دي. مي لا ماجوريتي ديال لي طرافو تنحاولوا اللي هما عندهم بحال هادشكل هكذا، عندهم دو فاساد بحال هكذا، يمكن لي نخدمهم 3 دي، واللي عندهم اون سول فاساد تنخدمهم اون 2 دي. دونك تنتمنى يكون هاد الدرس مفهوم وواضح، وتنتمنى تكونوا باغمي لي زابوني ديالي وتكليكيو على لايك، ولا كان شي كومونتير مرحبا به صيفطوه ليا في صندوق الوصف. دونك تبارك الله عليكم، الى الدرس القادم ان شاء الله.